النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حديث شريف واضح شو يقول؟ يقول إن الحسين بن علي في السماء أكبر منه في الأرض. هذا سيد الشهداء يقول إن الحسين بن علي في السماء، مو هنا، يقول أكبر منه في الأرض. وينك سيدي؟ إذا أنت بالسماء أكبر، هنا وين عايش؟ بالنفوس ما تكفيك النفوس، بالضمائر ما تحويك الضمائر. منو أنت سيدي؟ نعم، أنت ليش تصغر لي إياه؟ قبل أيام أشوف لي تشابيه، أشوف لي تشابيه، واحد رجال مشورب، هذا المشورب لابسين هدوم مال أسد، وين واقف؟ يم جسد الحسين. عمي بالعباس ابو فاضل، الحسين بكربلاء ما عنده اسد. عركه هي عركه، يريد يتعاركون، ما عنده اسد عمي، مستفاد منه والله ما ادري. انتم كربلاء ليش تدجلونها؟ ما هو الحسين واضح، الحسين يمتلك جاذبية غريبة في نوعها. مو أنا أقول، أمامك هذا بول السلامة، شاعر مسيحي بس هز أبو الشهداء، كان يكتب في الحسين يوميا مئات الأبيات، يسمونه شعرا ملحميا. بس الغريب متى يكتب؟ عنده طقوس خاصة يمارسها، يقول أنا أجلس وأجعل الإضاءة خافتة وأضع القلم على الورقة وأنتظر أن يأتيني الإعاز. ما هو الإعاز؟ يقول عندما تبدأ دموعي تتقاطر على الورقة، عند ذلك أكتب شعرا يخص الحسين. سوى أبو علي، اخترق الحسين. جاذبية الحسين مو للشيعة، مشتبه يابه، جاذبية الحسين للسنة والشيعة وكل الديانات والبوذية. نعم عمي، ب 2023 رحمونا، تصوير وإعلام وفضائيات، وين تردون بينا أنتم؟ وين المستفاد منه؟ والله ما أدري. بمجرد اليوم تخلي يدك على دنبله وتفجرها، قال انظروا الى هذا الاموي. يا علي انا صورة اموي؟ لك بابا شنو المناسبة؟ هاي صورة اموي. إيه ليش؟ الحكي ما يصرف عند البعض، حشا قاعدين مخيرين نسمع صوتي، ما يصرف، لان الحسين بعده الى الان مجروح، يحتاج واحد يضمد جراحاته، مو انه بيجي يركب على جراحاته، مو يجي يلعب على جراحاته، يحتاج واحد يضمد جراحاته، يضمد جراحات السيدة رقية، السيدة سكينة. اي نعم، فكربلاء أجمل ما بها ما هو؟ الدروس والتأسي.